السلام عليكم. اليوم عندنا محاضرة التوث ديفلوبمنت. السن شلون راح يتكون. السن طبعا يبدي بداية بالبرايمري تيث فورميشن، ونفس الميكانيزم راح تنطبق على السكندري دنتيشن او على الاسنان الدائمية. بعد اليوم 37 ديفلوبمنت، ورا ما يتكون عندي البرايمري epithelial باند بالابر واللور ارش. البرايمري epithelial باند اللي هي thickening بالاورال ميوكوزا على شكل الهورس شو، راح يبدي من هذه الباند يبدي عندنا اوت جروث، يتكون عندنا دنتال لامينا والفستيبولار لامينا اللي هن جل عددهن 10 دنتال لامينا. هذا هو الابر ارش، بريمتيف ابر ارش، البريمتيف لور ارش. هذا الثيكنينج بالميوكوزا يسمى برايمري epithelial باند. من عنده يصير ثيكنينج باتجاه الداخل، يعني من هنا لي جوا ديبلي. من ناخذ بي سكشن هذا المقطع، ناخذ بي سكشن نشوف انه صار عندنا دنتال لامينا وعندنا فيستيبولار لامينا. الفيستيبولار لامينا راح يصير بها انفاجينيشن تتحول الى فيستيبيول. الدنتال لامينا راح تنطينا توث. شلون؟ هسه نشوف. On the anterior aspect of dental lamina, continuous with the localized proliferation lead to the formation of the series of the epithelial outgrowth, the mesenchymal size correspond to the position of future deciduous teeth. فنشوف يصير عندنا 10 dental lamina مثل هذه. لامينا هي extension من epithelial cells. هذا الدائرة دايرها هو mesenchyme، يصير بي condensation around these lamina. زين، هاي المرحلة تنقسم. طبعا احنا نسوي اكو عندنا مراحل، فالمرحلة تسمى يعني بعدنا باد ستيج. اوكي، وراها اكو عندنا كاب ستيج، وراها اكو عندنا بيل ستيج. هذا يصير باد ستيج. الفيستيبولار لامينا تنطينا الفيستيبيول، وهذه اعتقد واضحة. الباد ستيج اللي هي تحتوي على التوث باد، هذا epithelial tissue من الأورال epithelium، و around it there's a condensation of ectomesenchymal tissue. اوكي، نجي للمرحلة الثانية اللي هي الكاب ستيج. As the tooth grow larger, it drags along with each part of the dental lamina to form this point developing tooth tethering to the dental lamina by extension called the lateral lamina. يعني اكو جزء بين الدنتال lamina وما بين التوث باد يسمى lateral lamina. يعني هنا هذا oral epithelium، هنا نقول dental lamina، هنا يصير عندنا lateral lamina. يلا يبدي عندي هذا الكاب ستيج. هذا كله epithelial tissue. هذا الداير ما دايره هو ectomesenchymal tissue. اوكي، زين، يحتوي على special structures منها enamel like apparent structure in histological section of dental lamina sheet rather than in single strand. وبالتالي يبين كأنما اكو عندي connective tissue inside the oral part، عفوا epithelial part، وهذا الشيء هو يعتبره مثل artifact. اوكي، اكو عندنا ball of condensed ectomesenchymal cells beneath the enamel organ او الepithelial part يسمى dental papilla. وهذا راح يسوي لي pulp وراح يسوي لي dentine. from dentine and pulp. اوكي، اللي هو هذا اللي جوه هنا اسمه dental papilla، فانا pulp ودنتين. اوكي، هذا الجزء يسمى enamel organ اللي هو epithelial tissue، راح يعطينا enamel. زين، هذا الكوندنسيشن المحيط بهم كلهم يسموه dental follicle. dental follicle راح ينطينا البريودنتال ligament وينطينا السمنتم. two structures، سمنتم وبريودنتال ligament. dental papilla ينطينا pulp وينطينا دنتين. الانامل اورجان ينطينا فقط انامل، ولذلك التوث يتكون من انامل اللي هو جاي من الابيثيليوم من الاكتوديرم، وينطينا ايضا الدنتين والبلب والسمنتم والبريدونتال ليجامنت، كلها جايه من الاكتوميزنكايم من الكونكتيف تيشو، يعني من الميزوديرم، او يسموها الاكتوميزنكايم اللي هي بالاساس شنو؟ هي بالاساس نيورال كريستالز. اوكي، دنتال فوليكل او الساك، وقلنا هذه تنطينا شو اسمه البلب، العفو
البيدي ليجامنت والسيمنتم. Important developmental changes begin late in the cap stage, continue during the transition of the tooth germ from cap to bell. تستمر من الكاب stage للبell stage. Okay, through these changes termed the histodifferentiation. يعني يبدي عندنا تخصص بالخلايا، خلايا يتغير الشكل مالتها. زين، هذا الهيستو ديفرنشيشن مع المورفو ديفرنشيشن، يعني يتغير شكل ال ينتهي بنهاية البيل ستيج، يصبح شكل الكاب ستيج، شكل الابيثيليال تيشو يشبه الكراون. زين، الانيمال اورجان بالسنتر مالته الخلايا راح تسمى ستيليت ريتيكولم، شكلها يشبه السيل، يشبه النجمه، يسموها ستيليت ريتيكولم. وراح يظهر عندنا مكانات يصير بيها كوندنسيشن للابيثيليال تيشو، وتحدد السنتر مالت الفورميشن اوف هارت تيشو اللي هي تسمى الانيمال نوتس. الانيمال نوت هي شنو؟ clusters of non-dividing epithelial cells visible in the section of the molar cap stage has a single primary enamel node. Second enamel node are the tip of the future cusp. The tip of the future cusp of the molar at the cap stage. الانيمال نوت ممكن تتصل مع الدنتال لامينا بواسطة ايضا condensation of epithelial tissue اللي يسمون enamel cord. هذا شكله enamel cord. وطبعا هو يعتبر هذا الانيمال نوت هو organizational center. It could be also related anatomically to the site where the lamina attached to the enamel organ. يعني هي توضيحية انه هذا اعتبروها ايضا مثل الخيمة، هذا كله soft tissue وهذا ببريشر من الفلويدز. فهذه condensations تصير او هذه organizational centers هي اللي توفر لي مثل الأعمدة حتى تلزم الشكل وترجع شكل التوث جيرم يشبه شكل السن، حتى نحافظ على هذا الشكل لحد ما يبدي إفراز الهارد ماتيريالز. كلها هسه سوفت، كلها سيلز، ماكو شيء. هسه نبدي بالبيل ستيج. البيل ستيج اللي هو بعد استمرار الديفرنشيشن او الهيستو ديفرنشيشن يبدي عندي المورفو ديفرنشيشن، ياخذ الشكل الانيمال اورجان، شكل الجرس، شكل البيل ستيج. اوكي، هنا الخلايا راح يتغير شكلها. خلينا نشوف الصورة، نشتغل على الصورة احسن. هذا انيمال اورجان صار شكله يشبه شكل الجرس. الخلايا اللي مواجهة هذه للدنتال بابيلا تسمى inner enamel organ. الخلايا اللي مواجهة للدنتال فوليكل من الخارج تسمى outer enamel epithelium. منطقة التقاء الانر مع الاوتر هنا تسمى cervical loop. هاي cervical area، cervical part. إذا هذا بابيلا وهذا فوليكل وهذا enamel organ يحتوي على الخلايا اللي بالوسط، هاي يسموها stellate reticulum. من الداخل قريبة من الدنتال بابيلا تسمى inner enamel epithelium. المواجهة للدنتال فوليكل تسمى outer enamel epithelium. هذا دنتال فوليكل راح ينطيني بيدي ليجامنت وينطيني سيمنتم. دنتال بابيلا يديني بالب وينطيني شنو بعد وياه دنتين. هنا أنا اكو عندي الدنتال لامينا، او ممكن ما تكون واضحة في بعض السكشنز تكون واضحة اكثر. دنتال لامينا متصلة مع الانيمال اورجان باي bilateral لامينا من الكاب ستيج. مو هسه هذا هو الديفلوبمنت، هو متواصل. In the bell stage some epithelial cells between the inner enamel epithelium and the stellate reticulum differentiate into layer. نعم، ما بين stellate reticulum والinner enamel epithelium تتحول الخلايا اللي بيناتهم هنا الى خلية تسمى الستراتم انترميديوم. هاي إلها دور مهم بالأميلوجينيسيس، عملية تكوين الإنامل، لأنه تحتوي على إنزيم اسمه الكالاين فوسفاتيز، وهذا مهم بال انامل فور كل الهارت تيشو فورميشن، من ضمنها الانامل فورميشن طبعا. وطبعا بها أيضا
تغذية نورشمنت تفيد الأميلو بلاست سيلز بالمستقبل. زين. Dental papilla separated from the enamel organ by basal lamina. دائما الفاصل بين الكونكتيف تيشو وما بين الابيثيليال تيشو شنو؟ basal lamina. حتى يعني تعرفون هذا الموضوع كل مكان موجود. Fibrils extend from the acellular zone وبالتالي correspond to the lamina of the fibroreticular of the basal lamina. Okay. Cells of the dental papilla appear as undifferentiated mesenchymal cells. بعدها ما صار differentiation. Having uncomplicated structure with all of the usual organelles and spurs among a few line of scattered collagen fibrils occupy the collagen referred to the tooth bulb و distinguished dental papilla من collagen fibers. المهم يعني هي connective tissue مثل موجود في كل مكان. زين. من يبدي عندي عملية تكوين الانامل وعملية تكوين الدنتين يتغير اسم الدنتال بابيلا إلى دنتال بالب. شلون تبدي هاي العملية؟ يبدي بالديفرنشيشن لل هسه نكمل تو ديفلوبمنت بارت 2. تبدي بالديفرنشيشن. Two important events occur during bell stage اللي هي شنو؟ dental lamina و lateral lamina joining the tooth to the oral epithelium fragments تتحلل eventually separating the developing tooth from the oral epithelium. The inner enamel epithelium completes its folding حتى تنطيني الفاينل شيب للتوث. زين. فنشوف مثلا هذا يشبه الانساجر ساجر. اوكي. epithelial pearls fragment من الdental lamina result in the forming of the secret clusters of epithelial cells name degenerate طبعا بس some may persist. persist راح يسوي لنا epithelial pearls وهذه ممكن تكون هي خلايا تكون يعني خامله موجوده epithelial cells داخل الكونكتيف تيشو. ممكن بالمستقبل يسوي لنا eruption cyst تحيط بالتوث وتمنع من الربشن او ممكن تتحول الى اسنان اضافيه تسمى supernumerary وهذا طبعا يسبب لنا مشاكل تحتاج انه نرفعها بالمستقبل. زين. هذه صورة للجنكشنال ابيثيليوم شلون يتكون من بداية تكوين التوث إلى حد ما يصير عندنا eruption. الفاسكولار سبلاي طبعا الفاسكولار سبلاي هو بالكونكتيف تيشو ما يوصل للبابيلا وبالتالي يحتاج انه يكون قريب من الاريا. بالتالي الاريا هذه فاسكولارايز بالاخص الدنتال فوليكل المنطقة بها بروتين سينثيسيس عالي فتحتاج الى بلاد سبلاي عالي. زين. النيرف موجود وين؟ يقول لك pioneer nerve fibers approach the developing tooth during bud to cup stage of development. The target of these nerve fibers is dental follicle. These fibers ramify and form rich plexus around the tooth germ that structure. Initial innervation of developed tooth is concerned with the sensory innervation of the future periodontal ligament on the pulp. زين. The formation of the permanent dentition طبعا البرايمري دنتيشن والبيرمننت دنتيشن تتكون نفس الطريقة أيضا هي نفس الشيء تتكون عندنا bud stage, cup stage, bell stage the same but difference in dental lamina الانتيريور teeth لحد البريمولرز موجود اكو عندي توث اللي هو الديسيديوس وبالتالي تتكون لينجوالي اليه فالدنتال لامينا جديده راح تسوي لنا البيرمننت دنتيشن. بس المولرز ماكو عندها بريديسيزر اللي هو يعني سن سابق قبلها وبالتالي يتكون ب posterior extension
نشوف no deciduous predecessors, so the tooth did not originate from the same way, ولكن شو يصير عندنا jaw grow enough, dental lamina burrow posteriorly beneath the lining of the epithelium of the oral mucosa into the ectomesenchyme, وهذا الاكستنشن راح يطلع من عنده ثلاثة dental lamina اللي هن associated with the ectomesenchyme response، وبالتالي يؤدي إلى تكوين المولرز. اوكي، وإلا هنا تتكون نفس الطريقة ولكن الفرق بالتايم. The entire primary dentition is initiated between 6 and 8 weeks of embryonic development. بال 6 إلى 8 weeks is successional permanent teeth between weeks 20 in uterine life and 10 months after birth, and the permanent molars between 20 weeks in the in utero or intrauterine life first molar and the 5 years of age يتكون عندنا third molar سن العقل اللي يطلع ما بين 17 18 سنة وحتى 30. The aberrations in this pattern of development result in the missing teeth or the formation of the extra teeth. هذا فيما يخص tooth development. بعد عندنا شيء بسيط عن ال root formation I think. اوكي بس نشوف ال presentation. المهم هسه اشوف لكم اياه على البارت الثاني من